خلونا نجرب خلطة البيروتي وانطيكم رأي بيها. لكم خلطة نار جهنم وبئس المصير، صدق نار جهنم وبئس المصير، خلطة فتشي والقرآن حرامات ما تستخدمونها. أنا واحد من الناس استخدمت هاي الخلطة، صدق فتشي، يعني ما اشتغلتها شغل قوي. شكليت وعندك أنا الأبيض، أخذ من يمها من أي واحد تروح، بس قل لي اعطيني شكليت واعطيني أنا الأبيض. تعالوا خلينا نجربها ونشوف، تعالوا وياي. وبعد ما كملت خلطة خلونا نجربها وانطيكم رأيي بيها. قبل لا اعطيكم رايي بيها احب اقول لكم العطر اذواق، يعني ما يعجبني يجوز يعجبكم ويجوز العكس. هاي الخلطة بالنسبة لي ما عجبتني، ليش؟ لان عطر انا الابيض هذا والشكليت عطر قوي، فحاليا بهاي الخلطة ما اشم من غير عطر الشكليت، وعطر انا الابيض ما له اي وجود، وهذا رايي بالنسبة لي. اما خلينا نشوف اللي مجربينها، ايش رايكم بهاي الخلطة؟ اذا عجبتكم كتبوا لنا بالتعليقات. ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسى تسوي like ومتابعة حتى توصلك فيديوهاتي، وسووا لي متابعة على حساب الانستغرام واشتركوا بقناة اليوتيوب. تحياتي لكم.